It's really cute. Concealer على حواجب. اليوم رح فرجيكم كيف بتفتحوا لون حواجبكم بال concealer. رح استعمل من Rimmel ال Kind and Free concealer. This is nice. عن جد it's nice. Not that bad. ما استرجيت ارجع، عرفتي، اعمله refill يعني. Okay. حسيت بشرتي فتحت عن جد. I'm shocked انه ما توقعت انه قد طلعوا مهضومين، منهم بشعين. هلا رح جرب مشطهم لحواجبي بال Plump and Set Brow Artist من L'Oréal Paris. هيدي ال brush بتجي transparent. توقعتهم بشعين صراحة يطلعوا، أنا حبيت عن جد. I may go for it. ب 3 seconds healthy way بلا ما نأذي حواجبنا قدرنا نفتحهم. So بدي اقول للكل ما تصبغوا حواجبكم وما تعرضوهم لاي matière معقول تاذيهم. بهالطريقة وب3 ثواني فيكم تفتحوا حواجبكم بطريقة healthy وما تاذيهم.